بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. حمزة زبر لام ميم زبر لم ألم نون شين جبر نش ألم نشرح زبر زبر رح ألم نشرح لام زبر لك كاب زبر كلم نشرح لك صاد دال جبر صدر زبر كاب زبر كصدرك ألم نشرح لك صدرك واو زبر واو زبر واو ضاد عليب زبر ضع ووضع نون أليب زبرنا ووضعنا عين نون زبر كاب زبر كوازاج وزرا زبر وزرا كاب زبر كوزرك ووضعنا عنك وزرك حمزة لام زبر اللام زبر لا ألا زال يا زرزي الذي حمزة نون زبر أنقاب زبر قاد والزبر دان قدا زها زبر زهرا زبر را زهرا كاب زبر كزهرك